سلام، j'espère تكونوا كامل بخير وتكونوا بأتم صحة يا رب. Comme toujours هاد المقدمة اللي لازم نبدا بها. حابة نقول لكم صحة رمضانكم mes amours وكامل متتبعات تاوعي. Alors اليوم حابة نشارك معكم ma routine du premier jour من le ramadan. Dès que نضت الصباح كيما شفتو كيفاش كان شعري يهبل يهبل parce que درت له ماسك بزاف بزاف ولا شباب. Après رحت لل skin care تاعي، قلت pendant le ramadan ما ندير حتى عفسه، درت غير هذاك l'eau micellaire نقدر نقولوا ما ورد، مسحت به ma peau بهذوك les disques démaquillants، خليته هكذا فيه la fraîcheur بلا ما ندير la crème hydratante، ما درت والو. ومن بعد رحت directement ل mon lit، en fait فرشت راكم تعرفوا، ومن بعد درت اللمسة الاخيرة تاعي بال brume préféré اللي ما حاش نبدلو كامل ولا لادمان، surtout برك ريحته ماشي normale. و ما نساوش تاني حق ربي سبحانه، رحت نصلي هنايا. Voilà، كان اذن الظهر parce que نتعطناش هذه هي. وشوفوا les détails نتاع الخمار شحال شباب، كي شغل اسدال، même هذاك الحجاب بزاف شباب، on dirait ملايه اللي نروحوا بها العراس. كنت خلصت واقل 250 مشراقه je pense. اصلا كنت شريته باش نصلي به التراويح même الصلوات هكذا. ومن بعد قريت القران هنا كيما شفتوا، راني في سورة النساء pour le moment، parce que شوفوا والله غير راني نسيي le maximum باش ما نضيعش الفرصة. رمضان يجي مرة في العام، واكثر شيء يتحسن منه البنادم انه رمضان قلت لكم كل عام يجي، بصح البنادم ماشي كل عام يكون. فكروا فيها bien. ومن بعد دخلت la cuisine directement، لقيت ماما دير في les tartelettes، كانت تقطع في les fraises هنايا parce que عندها des commandes. في نفس الوقت درت شوربة ودرت تاني شطحة دجاج، يعني اختي دارت شطحة دجاج كيما شفتوا، بصح ما كانوش مرقين parce que انا زربتهم، قلت لهم خلوني نصور هكا باش ندير vlog sur YouTube، يعني ما كانوش كامل كامل فيهم الماء. هنا بعد ما مرقت الشوربة ودارت درت la courgette و les carottes، واللي متابعيني في الانستغرام يكونوا شافوا كامل هاد les détails، que ce soit les vidéos ولا les stories. واش حابة نقول لكم تاني، بعد ما كملت درت la farce نتاع البريك العنابي. شوفوا انا j'ai jamais essayé البريك و jamais كليتو، هذا تاع عنابة. على كل حال حنا كنا نديرو البوراك كل عام، نديرو بوراك normal، بصح نهار اللي سيتو j'adore j'adore. ومن بعد تيك جبت هكا وريقات كيما يقولوا ولا des feuilles نتاع la salade، وشللتهم bien. كنت حندير لهم الخل parce que مليح الخل كيما على بالكم يديزانفيكتي. من بعد قالت لي ماما ما كله. هنا كنت dérangée، شوفوا كنت dérangée بزاف، شاده تليفون بيد وحده قريب طاح لي في الماء، والله غير شعره ويطيح. شوفوا على جالكم واش راني ندير من كثرت، يعني كنت حابة ما نراطي لكم حتى دقيقة، كل تفصيل نصورو ونديرو هنا في اليوتيوب، parce que علاه اليوتيوب يبقاو les vidéos ماشي كيما même انستا يبقاو زعما هكا les reels، بصح قلت اليوتيوب خير. Voilà. ومن بعد هنايا كيما شفتوا قطعت la salade ورحت درت les tomates باش نقطعهم. ماما قالت لي ديري عفسه خفيفة، والله غير هاد العام خوتي غير دخلت صح la cuisine ما كنتش كامل نطيب. Voilà هذه هي. D'un autre côté حطيت حبيبات تاع البيض هكا يغليو باش نديرهم في الحشو نتاع يا ربي واش يسموه نسيتو، البريك. Voilà حنا ماشي عوايدنا نديروه، c'est pour ça ماشي موالفه به. ومن بعد درت مايونيز هنايا، راح تقولوا بلي درت عفسه خفيفة، بصح انا شفتها ماشي عفسه خفيفة كاع parce que j'ai jamais essayé هكا، امنوني. درت هنايا حبه تاع البيض voilà وشوية زيت، وتاني كنت درت لها حبيبه تاع الثوم. وكل واحد كيفاش يحب يديرها. على كل حال كما يقولوا الطرق تختلف، بصح انا هذه هي الطريقة المعتمدة واللي ما كاش كيفاش زعما نفرط فيها. Non seulement تجي ثقيلة كيما اللي تتباع برا وتشد لك، يعني كي تخبي هكا quantité منها راح تبقى لك. شوفوا النتيجة كيفاش خرجت. انا honnêtement ما نحبهاش، يعني même تاع الدار هكا ما عندي حاجة فيها. درتها لهم غير ليهم باش يغمسوها هكا في البوراك راكم تعرفوا في les salades. هنا جيت نوري لكم كيفاش حشيت البريك العنابي تاعنا. درت له البصل المعدنوس وتاني هذاك الدجاج والبيض اللي كنا غليناه كيف كيف مقبله. و bien sûr الحشو يبقى اختياري، كل وحده كيفاش تحب ديرها من داخل. هي normalement الا ما غلطش. فيها غير الدجاج، يعني ما كانش كيفاش يديروا حاجة واحدة اخرى من غير الدجاج. وإلا كنت غلطه صحولي في les commentaires. après ماما هنا كانت تقسم في هذيك حبه تاع البيض باش ديرها داخل، باش نديرها عفوا داخل البريك هذاك. ومن بعد هنا كانت اختي تطوي فيها وانا نصور. ومن بعد شللت الماعن هذوك اللي كنا خدمنا بهم surtout. كان عندنا جبل، كان عندي جبل تاع ماعن. هاد المرة ما ندخلش la cuisine 4 jours guys. Enfin لحقت l'étape الاخرانية تاع القليان. شوفوا انا قلت لها الماما، قلت لها ماذا بيا انا لو كان زعما ما درت والو تمدوا لي غير نقلي، والله غير يا خوتي غير نحب نقلي شغل زعما كي مدوا لي بطاطا ولا بوراك نحب نقلي، بصح ما نطيبش. بصح انا من الاول شغل ما ندير والو غير نقليهم في la fin برك. شوفوا الله كيفاش خرجوا، ماشي تستعرفوا بيا والله غير. شوفوا مانيش نشكر في نفسي، mais صح خرجوا بنا بنا بنا. Surtout بالدجاج هذاك زاد فيهم النص، جاو مقرمشين كيما يحبوا الخاطر. Après زدت تاني غسلت التشينه وغسلت التفاح اللي كان جابهم خويا. وروحوا تشوفوا معايا الشاطره تاع ماما كيفاش دارت les tartelettes هادوك ب les fraises و les bananes. كيما راكم تشوفوا دارت غير وحده تاع شوكولا، جاوها بنان يهبلوا، surtout la crème تاعها بن على بنه، ما كانش كلمة واحدة اخرى ولا غير راحوا لي كامل les mots. Après هنايا كان حيأذن، جيت صورت لكم كي حطيت هكا التمر والرايب و les fruits تاني كيما راكم تشوفوا، تشينا التفاح وحطيت الغازوز. كان بقى واقيلا 10 minutes ولا وكان حيأذن كما قلت لكم. ومن بعد تمتم هكا بالزربه قطعت الخبز، زادوا مدوا لي الخبز، راكم تشوفوا مدوا لي كلش هنا نديرو اليوم. هذه هي voilà، نخليكم دوكا مع la vidéo. وكانت هذه هي la table تاع ال premier jour. شوفوا la salade كنت كل ما نقول زعما هكا نبدل الطريقة ما نلقاش كامل كيفاش نديرها، درتها بالطريقة العادية. لا عندكم كشما هكا عفايس ولا des idées ماذا بيا ندي من عندكم، كيما انا نحب ننفعكم انتم تاني انفعوني بواش عندكم. وهاي لك البريك هذه كيفاش جات. ومن بعد ما كلينا الحمد لله يا ربي، جات اختي باش تغسل الماعن وهكذاك ورفدت لها الكيسان وتباسه، قلت لها انتي كملي وحدك. هادوك تباسه كامل اللي راكم تشوفوا فيهم نتاع la salade، parce que كل واحد كلا في التبسي وحده، sinon هما ما كانوش بزاف بزاف لهداك le point. شوفوا معايا هنايا يا محلى نقالو كان يبقى صراحة، غير شفت هكا l'évier وشفت ال potager كيفاش ولا يشعل، نفسية فتحت لي la vérité. والله غير انا نحب شغل شتو les vidéos هادوك اللي يخرجوا لي في تيك توك، عبالكم شحال نتفرجهم من مرة ما تقدروش تخيلوا شحال نحب هكا les vidéos تاع la propreté كيفاش ينقوا. ومن بعد تيك درت واحد ال pause هكا نتاع ساعة ولا زوج رقدت فيها ونط نشرب قهوة parce que جاني ال manque تاع الكافي ماشي normal. انا كنت نحب le thé، انا شغل jamais زعما هكا وجعني راسي من القهوة كي ما نشربهاش، mais هاد العام في الصيام صح قتلني راسي. ومن بعداتيك شحال عاودتها والله غير شوفوا مانيش حابة نقعد نعاود المونتاج. هنايا رحت نقرا، يعني كتبت الكتيبة تاعي اللي ما كنتش كتبتها parce que انا من النوع هذاك اللي يصور وما يكتبش كامل، قلت لازم ندير هذيك السويعه ولا نكتب فيها كامل واش كان خصني. Après une longue journée خديت une bonne douche، الله ريحه البصل كامل نحيتها parce que كون طيبت كيما شفتو. لبست هذاك un ensemble le bustier مع le short تاعو قصير بزاف بصح شباب. هذه هي قلت لكم استعملت الاخر شامبوان تاع نيال بزاف هايل للشعر التالف المتقصف، وصح ساعدني بزاف، ما نقولوش 100% mais ساعدني انا شفتو من الناحية تاعي مليح. ودرت ال brume هذاك تاني تاع اليا ريحته تاع coco vanille. رانا لحقنا la fin تاع la vidéo، حابة نقول لكم صحة رمضانكم و restez branchés، راح يكونوا بزاف les recettes sur انستغرام. نحبكم.